السلام عليكم. بون اخوان، هذه واحد لا فيديو درتها سبيسيالمون داك الوتيزاتور اللي طلب انني نخدم معاه اون ابليكاسيون اكسس. دونك ملي لونسي الى لابليكاسيون. دونك درت له هذا لو كور هذا باش نجاوب على الدوموند ديالو. دونك غادي نخدموا على هذا ليكزومبل ديال اللي كنا كنخدموا عليه في موريس، اللي هو لو باساج ديال اللي هو لونتيتي كليون بانيي ارتيكل كاتيجوري. حنا غناخذوا براتيكمون غير لي دو زونتيتي ولا لي دو طابل الاولى اللي هما كليون باني. دونك افترضوا انه عندي في لي لونسي ديالي طلبوا مني على قالوا لي ان عندك جوج ديال لي طابل، ها هما كليون ها لي بروبريتي ديالو اي باني ها لي بروبريتي ديالو، غير هما بجوج عليهم نخدم لابليكاسيون اكسس ديالي. بيان سور غتشوفوا الاكسس فاسيل ونقدر بنفس ليكزومبل نخدم على كلشي. دونك في ليكزارسيس ولا في لي لونسي ديالي سوا كيتعطاو لي دي طابل هكا بهذا الشكل، دو طابل افيك اون ريلاسيون ياك، سوا كيتعطى ليا سو فورم دي لونسي اكري هكا. دونك اكزومبل مثلا سوسيتي مدازداك بغات دير لي بانيي تو، وكيعطيوك لي طابل ديالك هكا كليون لي بروبريتي ديالو بانيي اي لي بروبريتي ديالو. داكور باردون هاد النهار غير زايده غلطه. دونك هنا خصنا نبقاو نردو البال مع لي كلي اترونجير. دونك لي كلي اترونجير اللي كيكونوا في دي طابل ماشي ديالهم باردون كيكونوا غير غلطه. دونك مثلا هنايا في باني عندي نوم كليون اللي باين على انها سي نيميرو اللي جاي من الكليون. خصني نرد معاه البال باش نفهم انه هاد باني هاد نوم كليون راه سي اون كلي اترونجير جايه من الكليون. داكور دونك نبقى نرد البال مع دي شحال بحال هكا. دونك خصني نصوب دي باز دوني ديالي بدي فورمولير دو سيزي دي تاع سورتي. ركزتوا مع البال لانه في لونسي كيعرف شنو مطلوب من عندي في لو كا هكا. دونك كنفتح لا باز دوني ديالي، كنلاحظ على انه عندي هنايا هذا باغ اكزومبل مايكروسوفت اوفيس 2007. دونك عندي هنا باز دوني فيد كنكليكي عليها ياك. دونك غيكون نفس ليكزومبل في كاع لي زوت باز دوني، وكتفتح لي واحد المنيو اللي كيطلب مني نسجل فيه لو نون دو فيشي، يعني لو نون د لا باز دوني ديالي. وخصني ندير واحد لو نون اللي يكون باين باش فاش نعاود نقلب عليها نلقاها زعما بدون مشكل. دونك باغ اكزومبل ديالي غندير دي كليون باني، يعني باز دوني كليون باني، وخصني نعرف البلاصه فين سجلتها، ما نخليهاش بار ديفو كيعطيني هاد لومبلاسمون. داكور ولكن انايا نختار ان امبلاسمون باش حتى فاش نمشي نقلب عليها نعرفها ما نتلفش، ماشي نخليه يسجلها بار ديفو من بعد عاد نبقى نمشي نقلب فين سجل لي الباز دوني ديالي. دونك كنكليكي على هاد لي كون دو فيشي، كنختار ان امبلاسمون. مثلا انا غنسجلها في الديسك لوكال اف. داكور ها هو خاوي، كنكري فيه ان نوفو دوسيي. دو دوسي نسميه ما بروميير باز دو دوني ياك. فوالا دونك كنفتحو. دونك هاهي بيت دي كليون اوكي داكور اوكي راه مازال ما تكرياش. دونك انا غادي نمشي نشوف مثلا في الفيشي ديالي باردون. دونك غنمشي نفتح الفيشي ديالي فوالا. دونك كنلاحظ انا عندي فيشي مخبيه باز دوني ولكن راه خاوي. خصني حتى نكليكي على كريي هنايا. دونك طونك جي با كريي لا باز دوني راه مازال ما كايناش. داكور دونك غتلاحظوا لانه فاش غنجي هنايا ونكليكي على كريي ها هي تكريات لا باز دوني ديالي. انا مشيت للدوسي لقات كريات ريالمون فيزيكمون ها هي. دونك ها لومبلاسمون فين مسجله، دونك راه كاينه. دونك هنا كرييت لا باز دوني ديالي. دونك اول حاجه في لا باز دوني ديالي غنبدا بها هي الكرياسيون دو طابل. الوغ باساج اوبليغاتوار. دونك ديال هاد لي دو طابل اللي عندي في لي لونسي ديالي. نبدا بلا طابل كليون، نكليها كليون بلي بروبريتي ديالها. داكور دونك غادي تفتح لي واحد لا طابل باغ ديفو، جو لا غونومي خصني نسجلها بعدا. دونك غنسميها تي كليون. هذيك تي كليون بون مشات العاده لانه تي كتعني طابل وكليون يعني الفي ريفيرونس ا كليون، باش خصني نعرف الطريقه ديال التسجيل اللي تكون منظمه باش انا من بعد ما نوحلش. كنكليكي بوطون ضربه فوق منها، كندير مود كرياسيون باش نبدل لا ستركتور ديالها. داكور اوفرير باش كنفتح لي دوني اللي كاين فيها، مود كرياسيون باش كنبدل لا ستركتور ديال لا طابل. دونك هنا كنبدا ندير لا سيزي ديال لي بروبريتي اللي عندي اللي هما نوم ونون وادريس. لاحظوا ان نوم راه سي اون كلي بريمير، من بعد نشوفوا كيفاش غندير لها. دونك جو كري لو نوم ديال الكليون، لو تيب ديال لي دوني ديال هاد نوم. دونك بالنسبه لنا النيميرو دو كليون افترضنا قال لك راه سي نيميريك، دونك غنجي هنا غادي نردو نيميريك. داكور وهنا كندير اون ديسكريبسيون كتشرح لي ديك نوم اش كتعني. دونك باش الا جا شي واحد اخر يفتح لي لا باز دوني ديالي ما يلقاش مشكل يفهم ديك لي نون دو شون شنو كيعنيو. دونك نسميها نيميرو دو كليون ما كتعني ان نون دو شون سي ان نيميرو دو كليون. ندوز لا بروبريتي الثانيه اللي هي لو نون. لو تيب ديالها نخليه تكست. داكور باسكو سي دو تكست و نون دو كليون. ندوز لا بروبريتي الثالثه اللي هي ادريس. فوالا
c'est du texte, c'est adresse du client. Donc on a créé les trois champs ديالي. لاحظوا معايا لانه خصني نختار اون كلي بريمير. دونك باغ ديفو تيعطيني في النيم الاوليه كيعطيها لي، ولكن دابا افترضوا ان من بعد انا بغيت نبدل. داكوغ، وهنا هاد لا طاي دو شون لاحظوا مثلا في لو نو نقدر نردها 60 باغ اكزومبل ولا 100 باش نقص من لا طاي. يعني كنت انا عارف ديجا ديك لو شون شحال خص يكون عندي فيه. فهمنا؟ دونك لا طاي دو شون حتى كنقدر نبدل فيها سون بروبليم. ندير لا طاي اللي بغيت. ما عرفتش كنخلي داكشي باغ ديفو ما كنبدلش فيهم. وهاد لي بروبريتي كلهم حتى ما كنقدر نبدل فيهم، ولكن نقلبوا بعدا كنسجل لا باز ديالي. دونك قلنا على انه فاش كنختار دونك كنسجل لونتيتي ديالها. عندي هنايا اون كلي بريمير كاينه في نيم. كيفاش ندير ليها؟ دونك لا كلي بريمير لاحظوا هو راه كيعطيني بار ديفو في الاوليه، ولكن افترضوا كانت نو هي لا كلي بريمير غنجي لهنا وكليكي بوطون دروا وندير كلي بريمير. داكوغ، وكتولي هي لا كلي بريمير، وكانت لادريس هي لا كلي بريمير نفس الشيء. دونك انا غادي بطريقه باش نقول لكم كيفاش كتختاروا بكلي بريمير. كتكليكي بوطون دروا على لو شون وكتكوشي كلي بريمير. كنسجل. دونك فوالا جي كريي لا طابل تي كليون. دابا غندوز لا طابل تي بانيي. دونك لا طابل تي بانيي ديالي باش نكريها. دونك كريي طابل فوالا، وكيزيد لي اون طابل جديده. داكوغ، دونك رونومي ولا اونجستري بعدا. فوالا عطاني السميه كنسميها تي بانيي. دونك الاولى سميناها تي كليون، الثانيه تي بانيي. دونك بور فير ريفيرونس لا طابل مود كرياسيون وكندخل لي شون. دونك البروميير شون ديالي هو نوم كليون اللي هو اون كلي اترونجير اللي جايه من كليون ماشي ديال بانيي. ها نوم بانيي هو لا كلي ديال بانيي. دونك غادي ندخل لو شون نوم كليون، ولو تيب خص يكون عنده نفس لو تيب ديال لا كلي منين جا. دونك حنا نيميرو دو كليون راه في لا طابل كليون كان نيميريك، دونك انا خصو يكون نيميريك. فهمنا؟ دونك هاد نوم كليون بويسكو إلي إيريتي من لا طابل كليون راه كيخص اوبليجي يكون عنده نفس لو تيب ديال الاصل ديالو اللي هو نوم. كون كان نوم تكست نوم كليون غيكون تكست، بويسكو هو نيميريك دونك دابا غادي يكون نيميريك. دونك ركز مزيان مع هاد القضيه هادي انه خص يكون عندي نفس لو تيب، والا غترفض لي لا غولاسيون اللي غندير من بعد. دونك في لا ديسكريبسيون كنبين على انه سي ان نيميرو دو كليون ولكن هيريتي من لا طابل كليون باش نكون عارفها. دونك عندي لو نوم ديال البانيي دونك غيكون نيميريك سي لو نيميرو دو بانيي، وعندي لا دات ديال الكرياسيون. لاحظوا معايا الا خليت دات هكا فاش نجي ندوز ليتابسيون غيقول لي بلي هاد لو مو هذا سي مو ريزيرفي باسكو دات بهاد الطريقه هادي سي ان مو ريزيرفي للسيستيم. نقدر نخليه ولكن غادي يدير لي يقدر يدير لي دي زيرو كيلكو باغ مشيت ندير دي روكيت بارامتر وداكشي. دونك انا جو بريفير دات ما نخليهاش نسميها دات باني باغ اكزومبل. دونك الا باش نعطيكم شي مشكل قالكم بلي شي سميه الي ريزيرفي لو سيستيم حاولوا تبدلوها من الافضل. دونك داتيور غنسميها دات دو باني. داكوغ، دونك بالنسبه لهاد دات ديال باني دونك يقدر لي زوتيزاتور كل واحد كيفاش غادي يقدر يدخلها. كاين اللي غيبقى يدخلها هكا مثلا 21 12 2019، كاين اللي غيكتبها هكا 21 ديسمبر 2019، كاين اللي غيكتبها هكا باغ اكزومبل لو 21.12.2019. دونك هاد الثلاثه راه ماشي بحال مشيت ندير اون روكيت باش ندير لا ريشيرش باغ دات غادي يخلق لي مشكل. دونك خصني نوحد الطريقه باش لي زوتيزاتور يكتبوا لي لي دات. وباش نوحد الطريقه كاين واحد لاستيوس باش نفورسي عليهم كيفاش تكتب لا دات. داكوغ، دونك هاد لاستيوس كيتسمى لو ماسك دو سيزي. هو اللي تحت كتشوفوا لو ماسك دو سيزي. دونك كنجي كنكليك على 3 بوين قدام ماسك دو سيزي تيقول لك لا طابل خصها تسجل. اوكي وي، دونك هانت في ماسك دو سيزي عندي باغ اكزومبل لا دات ابريجي ها هي اللي كتشوفوا فيها دابا، وعندي لا دات ريدويت. الا اختاريت مثلا دات ابريجي شو كيغيولي لوتيزاتور اوبليجي عليه يكتب لا دات. شفتوا كيفاش؟ دونك يولي اوبليجي يكتب هكاك مثلا 21 12 2019 كلهم يكتبوها بنفس الطريقه. دونك كندير سويفون تيرميني. دونك هنا فرضت عليهم الطريقه كيفاش يكتبوا. حنا غنشوفوا واش غندخلوا لاطاب تشوفوا كيفاش كتبان انه مفروض عليه الطريقه باش يكتب. دونك انا كريت دونك هنا خصني نبدل لا كلي بريمير ما تبقاش هي نوم باسكو نوم كليون راه غير ايريتي. لا نوم هي لا كلي بريمير ديال باني. دونك بنفس الطريقه اللي قلنا قبل بوطون دروا كلي بريمير باش تولي نوم هي كلي بريمير. كنسجل دائما التسجيل خصني نسجل. دونك دابا كيخصني نكري لي غولاسيون كنمشي لاوتي دو باز دو دوني ولكن بلاتي بعدا هاد لي طابل هادي ديالي انا كرييتهم. دونك جي كريي لي طابل ديالي اون بون دو فورم. كتبقى دابا هنا خصني نكريي هاد لا غولاسيون هادي اللي هي نوم كليون. دونك لا غولاسيون بين لونتيتي كليون
l'entité panier. Donc كنمشي l'outil de base de données ها هي عندي relation كنكليكي عليها هنا كيقول لك خصني نافيشي لي طابل اللي غادي يدخلوا في لا relation. Donc ajouter tes clients وكان ajouter tes paniers. Voilà, ou fermé. وكانوا عندي بزاف ناجوتي بزاف. دونك فاش كناجوتيهم كيخصني لا ريلاسيون غتكون ما بين شكون وشكون، ما بين نوم ديال تي كليون ونوم كليون اللي كاين في تي باني. داكوغ. دونك باش نخلق ريلاسيون كنكليكي على نوم هنايا وكنجرو فيغ نوم كليون. كنطلق. فاش كنطلق كيفتح لي هذا لوتيليتير اللي كيجي ياكد لك داكشي اللي درتي. دونك عندي تي كليون لا طابل جاي منها نوم و تي باني جاي منها نوم كليون. دونك ها ملي غتكون لا ريلاسيون عندي لي زانتيغريتي ريفيرونسيال هادو تقدروا نديروا كور واحد اخر عليهم، ولكن دابا ما ندخلوش في لي كاس سبيسيو غنخدموا في اون سامبل ريلاسيون. كنديروا كريي. دونك هي تكريات لا ريلاسيون ما بين نوم اي نوم كليون. دونك ولاو عندي دو طابل اون ريلاسيون. دونك جو بونس كو سي اسي كلير. كنسد هادشي ديالي اونجستري باش لو شون كيخوى ليا نقدر نشوف الامور ديالي مزيان. دونك ها لي دو طابل عندي. هنا باغ اكزومبل بغيت ندير دي زيكزامبل. دونك غندخل numéro 1 le nom Samir, l'adresse par exemple, une adresse, thermomètre par exemple. Donc, on a des exemples pour tester la base de données d'Ili. Le client numéro 2, Smith Farid, adresse Ben Safar. Client numéro 3, Smith par exemple Fouad, Sakin Fhabbouna par exemple. Numéro 4, Smith Rachid, Sakin Lidou. Voilà des exemples, c'est des exemples. Donc, les exemples, je les ai. Donc, on a 4 clients sur la base de données d'Ili. غادي لي كليون. دونك غادي نمشي نكري بان. لاحظوا معايا هاد النيم كليون راه ما خصنيش نلقى شي كليون اللي ما عنديش في لا طابل تاع كليون، باسكو راه غير هاد لي كليون هما اللي كيديروا لي باني. ما يمكنش يجي واحد اخر من الزنقه. دونك ما يمكنليش ندير باغ اكزومبل كليون نيميرو 6. علاش؟ حيت 6 مازال ما عنديش. دونك الا مشيت درتو وانا داير لا ريلاسيون اللي درنا قبيله راه غتخلق لي ايرور في لا باز دوني ديالي، حيت راني داير بيناتهم ريلاسيون. دونك كيخصني فقط هاد لي 4 يوتيليزاتور اللي يديروا لي باني. دونك ندير باغ اكزومبل يوتيليزاتور نيميرو 4. Donc, le client numéro 4, par exemple, derrière le premier panier, on date du, par exemple, le 10-1 2019. Donc, on le client numéro 2, derrière le deuxième panier, le 11-1, pardon, 2019. Le client numéro, par exemple, 2, derrière le troisième panier, l'Ardlé, le 12-1 2019. Le client numéro 1, derrière le quatrième panier, le 13-1 2019. Ou le client numéro 3, derrière le cinquième panier, le 14-1 2019. Le client numéro 4, par exemple, derrière le sixième panier, le 14-1 2019. Donc, c'est des exemples. Comme je vous dis, les clients sont obligés de جايين شي واحد جايين في لا طابل كليون. كاين خصهم يكونوا في لا طابل كليون. Sinon, راه ça va me créer une erreur. فهمنا؟ C'est clair. دونك هنا مثلا افترضوا اني بغيت نبقى ندير دي ريشيرش. دونك بغيت نبقى ندير دي ريشيرش باغ اكزومبل. دونك هنا كنكون كرييت لي طابل ديالي. انا دابا هنا بغيت نبقى ندير دي ريشيرش باش نقلب باغ اكزومبل في لي كليون ولا في بانيي باغ نون ولا باغ نيميرو. دونك بغيت نبقى نقلب مثلا ندخل ان نيميرو دو كليون يخرج لي كليون، ندخل ان نيميرو ديال ولا ان نون كليون تخرج لي ان نيميرو دو بانيي. D'accord, donc je dois créer ce qu'on appelle une requête. Une requête. Donc, on crée l'assistant. L'assistant requête, je te sais. Donc, en premier lieu, on va créer une requête simple. Tu as la requête qui est l'utilitaire. علاش من طابل بغيتي تصاوبها. Par exemple, بغيت نخليها على طابل كليون. D'accord. Donc, شنو هما الحوايج اللي غادي يتافيشاو كنختارهم. بغيت انا نافيشي لو نيم لو نون اي لادريس. D'accord. دونك الا بغيتهم كاملين كندوزهم كاملين. بغيت نبين غير حاجه وحده كنبين غير حاجه وحده. دونك انا مثلا بينت غير لو نون ياك، من بعد بغيت نبين لادريس حتى هي، بغيت نبين لو نيم. دونك اللي بغيت نختارو كنديرهم، بغيت نردهم انوليهم. دونك الا بغيت نختارهم كنسيليكسيونيهم كاملين كندوزهم. سويفون خصني نعطيها سميه باينه. نسميها باغ اكزومبل ار ريشيرش كليون ولا ار كليون. فهمتي ار سافي دير ريكيت. دونك بحال كيفاش درنا قبيله تي بالنسبه للطابل. داكوغ. Donc, terminé. Donc, la requête a été créée. D'accord? Donc, la requête هذه c'est une requête simple. Quand clique عليها كتجبد لي كاع لي كليون اللي عندي. ما فيها حتى شي بارامتر. Donc, requête كان كليك عليها كتفتح لي كتجبد لي كاع لي زانفورماسيون اللي كاين عندي في لا طابل كليون. دونك كنسد هنايا هاد لا requête هذه
Donc, نقدر ندير ليها mode création. Ça y est, باش modifier la structure ديالها. D'accord? Et je peux, dans n'importe quel moment, ajouter un paramètre. Un paramètre qui s'appelle critère de recherche. Donc, هذا في les requêtes ديال l'access كلهم نحقين ندير un critère de recherche. Là, j'ai le critère ودرت égal à 2, le num, في le champ num, لاحظوا كنسجل. Donc, ندير exécuter كتجيب لي le numéro 2. لاحظتوا ما بقاش كتجيب لي كلشي مي ولات كتجيب لي غير numéro 2. علاش؟ باسكو انايا في le critère درت égal à 2. فهمنا؟ Donc, c'est un critère de recherche. Je peux ajouter entre l'internet ونشوف كيفاش كنديروا الكريتير دو ريشيرش باش تشوف بلا راه عندي اون مولتيتود دو شوا كيفاش نقدر ندير. هنا باغ اكزومبل بغيت نطلب منه هو يدخل لي نيميرو دونك كندير بين معقوفتين سيزير لو نيميرو لا كيسيون اللي كنطلب منه فوالا سيزير لو نيميرو كنسجل توجور في كريتير وفي لو شون اللي بغيتو يتسيزا داكور نقدر نديرها باغ نو نقدر نديرها باغ ادريس كيما بغيت دونك كنسجل في اكزيكوتا شنو غادي يوقع. Donc dès que la question est acceptée, هي تكتبت هنا saisir le numéro وغنولي انا اللي غندخل لو كريتير. دونك الا دخلت باغ اكزومبل كريتير 3 درت اوكي غيجبد لي نيميرو 3 بحال الا رديتها ايكال 3 كريتير دونك 1 هو جاد لي 1 لاحظتوا. دونك تقدروا ديروا بوز في لا فيديو في اي لحظه باش تشوفوا تعاودوا تاكزيكوتيو شي حاجه وتشوفوا كيفاش دارت. دونك انا كريت لا روكيت j'ajoute une autre requête par exemple كيما بغيت لي روكيت اللي بغيت نديرهم داكور. Donc, OK. نختار هنايا في غادي ندير لا requête par exemple toujours في tes clients ajouter suivant سميها par exemple recherche non client بغيت نقلب par nom terminé voilà بشي بوطون droit عاوتاني على المفادي نسي بوطون droit mode création باش نبدل لا structure وندير لو كريتير في non في le champ non d'accord le critère في le champ non باب المعقوفتين حتى هي saisir le nom. C'est vraiment qu'est-ce qui m'a profité, c'est le critère, elle a le champ non, voilà, fait ada. Donc on a fait exécuter. Donc on a un moyen non عندي par exemple ندخل شي واحد donc un double cliquer كيطلب مني un nom. دخل par exemple فؤاد OK ريجيم غير فؤاد. Donc كتكون عندي هذه c'est une requête paramétrée. C'est ce qu'on appelle une requête paramétrée. D'accord? Donc une requête des critères de recherche باش ما تجبدليش كلشي كتجبد لي des critères de recherche. Donc هنا درت des exemples d'accord نخدم عاوتاني اوت اكزومبل على تي بانيي اسيستون روكيت سامبل. دونك انا في بانيي هنا كنختار في كاع فيما بغيت ندير روكيت جو نقدر ندير اون ابريكاسيون دو روكيت على روكيت باش اللي كنت ان بو افونسي في هادشي. دونك كان اجوتي داكشي اللي بغيت دونك suivant table requête suivant نسميها R non panier par exemple non client panier يعني بغيت نجبد مثلا un client دار un panier par exemple création هنا ندخل par exemple l'utilisateur يعني غنقول له نختار ان utilisateur هو يجبد لي لي باني اللي دار لو باني ولا لي باني اللي دار مثلا فهمتي كيفاش يعني ندير اون ريشيرش باغ كليون في لا طابل باني سيزير لو نيميرو دو كليون كنسدها داكور انريجستري فيرمي كاكزيكوتي مثلا لو كليون نيميرو 2 درت اوكي فوالا تيقول لي نيميرو 2 دار جوج ديال لي باني لو باني 2 في لو 11 1 ولو باني 3 في لو 12 1 داكور. دونك لي روكيت كينفعوا بزاف. دونك انا باش نتاكد ها انت كنلاحظوا على انه فريمون لو كليون نيميرو 2 دار جوج ديال لي باني عندي نيميرو 4 حتى هو دار جوج ديال لي باني نتيستيوها نشوفوها حتى هي اسكو غادي يجيبهم جوج. دونك دار الاولي في لو 10 ها والثاني في لو 14. دونك نسد اكزيكوتي قلنا لو كليون نيميرو 4 اوكي خصو يجبد ليا جوج فوالا. دونك هو جبد ليا جوج ديال لي باني effectivement. دونك لا ريشيرش هي هذيك. Donc, j'ai créé des tables, j'ai créé des requêtes. D'abord, c'est le temps de créer des formulaires pour afficher des informations. Donc, c'est un formulaire à la table client, un formulaire à la table panier, ou des formulaires, par exemple, de recherche. Donc, on dit créer toujours, d'accord? Formulaire, voilà. Donc, je vais client.
راه دار لي بدا ليا بالدي فورمولا كنسميه اف ار ام. درت كليكيت على اونغيستري باش خرجت لي هاد اونغيستري سو، غنسميه اف ار ام كليون. داكوغ، اف ار ام كتعني فورمولار كما كنت كندير تي لي طابل او ار لي روكيت، اف ار ام كتعني فورمولار. دونك انا تكريا الاف ار ام ديال الباني ديالي. دونك غنحي نبدل هادي نسميه فيش دو باني، كنكليكي بوطون كنبقى نكليكي عليها كتفتح لي بور سيزي. خصني دونك نبدل فوسط لا ستركتور، بغيت نبدل لي كولور نبدل لي بغيت. هانتوما كتشوفوا ادغوات راه عندي كلشي كولور دو فون، عندي يعني اللي بغيت نديرو. لاحظوا هنا كنديبلاصا فوسط لي جوستيلاتور. داكوغ، دونك هاد لي شون اللي عندي في الطابل باني راه في الفورمولار كنقدر نديبلاصا فيهم. دونك بهاد لي بوطون الصغيورين حنا من بعد غادي نكريو دي بوطون كبار شويه على هذا باش ما تبقاش لوتيزاتور ما يدوخش في وسط الكثره ديال لي بوطون. دونك حتى هي كندير لها مود كرياسيون شتي باش كنقدر نبدل كاريمون في لا ستركتور ديال داكشي ديالي. دونك انا مثلا في نيم كليون نديرها شي حاجه تكون باينه، نيميرو دو كليون باغ اكزومبل تكون باينه، ما تكونش شي حاجه غير ديك لي زابريفياسيون. دونك انا كنبدل اي حاجه بغيتها في الفورمولار ديالي اسافوار حتى كيما قلنا لا كولور لا طاي لا بوليس كلشي. داكوغ، دونك انا كارطون كارت حيت دابا انا خصني نكتب شي حاجه فيزيبل اللي غيشوف لوتيزاتور. داكوغ، دونك انا نقدر نزيد دي بوطون. دونك هما عندي هنا لي بوطون، لاحظوا كنكليكي على بوطون وكنهبط نديسيني. دونك عندي بزاف ديال الحوايج كلشي نقدر نديرو بحال كنرسم، بحال رسم لاباج ديالي. دونك كنهز بوطون وكنجي كنحطو هنا. دونك فوالا كنديسيني لو بوطون ديالي. انا كيطلبني شنو غادي ندير به. دونك انايا مثلا بغيت ندير ان بوطون ديبلاسمون ديال لي زونجسترومون. دونك غادي نفترضوا ان البوطون هذا غيكون كيجيب ليا اول اونجسترومون. دونك غادي نختار هنايا ديبلاسمون اونتر اونجسترومون. داكوغ، دونك هاد الديبلاسمون باش كيبقى يمشي لي من واحد لواحد، كيبقى يدوز من النيميرو دو كليون 1 2 3 انت غادي اوبيراسيون سور لونسترومون في اجوتي ولا سوبريمي ولا دوبليكي ولا سوفغاردي. دونك شنو بغيت، ولكن دابا هنا عندي اوبيراسيون سور فورمولير، بغيت نفتح ان فورمولير نسد ان فورمولير اللي بغيت. بيان سور عندي اوبيراسيون سور لي زيتا تاع لي بوطون ديال ليطا نطبعها ونحيد لي زابليكاسيون نفتحهم بزاف ديال الحوايج. دونك حنا في الاول دابا غادي نخدموا ان بوطون اللي كيدير لي ديبلاسمون في زونجسترومون، يعني كيدوز من الاول للثاني الثالث ولا كيرجع للاول ولا كيرجع للثاني. دونك غنديرو ديبلاسمون لي زونجسترومون. دونك هذا البوطون هذا بغينا يبقى يجبد لنا اول اونجسترومون. دونك كنكليكي بروميي اونجسترومون. دونك سويفون هنا كنختار ليماج، واش ندير غير ايماج ولا ندير ان تكست في البوطون ديالي، يعني شنو يكون، واش يكون مكتوب فيه شي حاجه ولا تصور لي غير تصويره. دونك انا نديرو ان تكست نسميو بروميي باغ اكزومبل. كنكليك لا سويفون. هنا كنسميها شي سميه اللي بغيت ندير في الفي بي، سينو كنخليها بار ديفو. داكوغ، دونك على حساب الناس اللي افونسي بزاف ولا فين لو نيفو ديالكم في الفي بي اكسس. دونك الا كنت غنسمي كنسمي باغ اكزومبل سي ام دي بروميي باغ اكزومبل بانيي باش نعقل ان هذاك البوطون دو كوموند راه عنده علاقه بالباني. ولكن هذا غير الناس اللي افونسي، اللي ماشي افونسي يخلي داكشي باغ ديفو ويدير تيرميني. دونك هو البوطون ديال التكريه. دونك فوالا كنقادو كما بغيت. دونك كنسجل بيان سور ونفتح باش نيكزيكوتي ونشوف. مثلا دابا هما لي ديبلاسمون اللي عندي انا نبقى كنزيد الاول الثاني الثالث. هنا الا كليكيت على بروميي غير ردني، لاحظوا باغ اكزومبل هنا لو بروميي هو 1. دونك بروميي كيردني لو 4. داكوغ، يعني هذا البوطون هذا كنبقى نمشي في لي ديبلاسمون الاول الثاني الثالث الرابع، كنكليك على بروميي كيردني الاولاني اول اونجسترومون عندي في لاباز دوني. داكوغ سي كلير. دونك ان بوطون اللي كيردك الاول واحد. دونك كنرجع عاوتاني مود كرياسيون باش نزيد لي زوطخ بوطون بنفس الطريقه. دونك كنمشي البوطون كنكليكي عليه وكنهبط كنديسيني، كنبقى مكليكي وكنجر بنفس الطريقه. ديبلاسمون اونتر لي زونجسترومون. دابا غادي ندير اونجسترومون بريسيدون، يعني نبقى نرجع بواحد ماشي نرجع الاولي بواحد نفس الطريقه اللي كنا قلنا. نسميه ندير لو تكست نسميه باغ اكزومبل بريسيدون ولا ندير ايماج. حتى الا خليت ايماج هكا يعني بالله راه كيرجع ماشي ريال. داكوغ، دونك نسميه سي ام دي بريسيدون تيرميني. ها ولا عندي هنايا نزيد ان اوتر بوطون ديال سويفون باش يبقى يزيد لي للقدام. ديبلاسمون انجسترومون. دونك انجسترومون سويفون عاوتاني نخلي ايماج سي ام دي ونسميه دونك كيما قلت لكم اللي بغيتو تيرميني. ها هو الثاني. ودابا ندير ان بوطون عاوتاني ديال ديرنيي. دونك ديبلاسمون اونتر انجسترومون ديرني انجسترومون سويفون عاوتاني نفس القضيه نسميه ديرني باغ اكزومبل. دونك انا درت لكم دوز لي زيكزومبل، اكزومبل بكتبه اكزومبل ايماج تيرميني. فوالا. دونك هنا نجي نسجل اكزيكوتي اوفرير. لاحظ دابا نبقى نديبلاصا ماشي بديك الصغيورين اللي هنايا حيت من بعد يتحيدوا، ولكن بلي بوطون بحال ان فورمولير عادي. دونك سويفون كيبقى يتزاد ليا بروميي كيردني الاول، ديرنيي كيردني الاخر اونجسترومون حتى غادي. دونك فوالا نتوما كتلاحظوا ان لي بوطون ديالي خدامين اون بون اي دو فورم. وبيان سور خصني نقادهم نكونوا مقادين.
D'accord. Donc là par exemple ندير un enregistrement par exemple je sais pas نديرو مثلا supprimer. D'accord. Ou ajouter un nouveau enregistrement par exemple نجربوا هذا. Donc نديرو ajouter un nouveau enregistrement mais ajouter ou le nouveau par exemple suivant بلا ما نبدل هنا voilà nouveau enregistrement نحطو هنايا bien sûr هادشي من بعد خص تقادو مزيان باش يكون داكشي استيتيك. نزيد ان اوتر نسميه باغ اكزومبل سوبريمي ان انغوسترمون سوفغاردي الا بغيت نبدل موديفي ديك شي حاجه دونك سوفغاردي سويفون تيرميني ونزيد ان ديرني اللي هو سوبريمي حيت اغلبيه هادو لي بوطون اللي كنحتاج دونك غادي نسميو عاوتاني انغوسترمون اللي هو سوبريمي ان انغوسترمون بغيت نسوبريمي شي واحد دونك درنا اجوتي واحد جديد نوفو سوفغاردي نبدل شي واحد اللي هي موديفيي وسوبريمي اللي هي غتبدل ليا. دونك نلاحظوا باغ اكزومبل نشوفوا مثلا ان اكزومبل مثلا هذا عندي لو بون هنا لاحظوا هادو غادي نسوبريمي هذا الاخراني اللي هو نيميرو دو كليون 4 نيميرو دو باني 6 داكوغ نسوبريمي ونجربوا لا موديفي فيه. دونك غادي نمشي لو ديرني فوالا هذا هو سي لو ديرني فوالا هو هذا نمشي نيميرو دو باني عنده 6 ياك تبعتوا معايا عنده 6 numéro de client هذاك انا نبدل لا دات باغ اكزومبل عندي لو 14 نديرها لو 20 سوفغاردي كليكي عليها نمشي لاطاب لاحظوا ولات 20 شفتوها ولات 20 رجع البانيي الا درت باغ اكزومبل دونك هاد النيميرو 4 نخليه هو كنردو 1 باغ اكزومبل سوفغاردي غادي نمشي لا باز غنرجع ولا كليون 1 لاحظتوها. دونك سي دي بوطون لي براتيك خصو يكونوا في كاع لي فورمولير نورمالمون في كاع لي فورمولير خصهم يكونوا. دونك افترضت جيت لهاد لو ديرني هذا ها هو عندي هنا لتحت النيميرو دو كليون 1 دار لا كوموند 6 في لو 20 في الدات ديال لو 20 شفتوه. دونك ندير عليه باغ اكزومبل ان اكزومبل نمشي لهاد لو ديرني انغوسترومون ندير له سوبريمي تيقول لك فوليفو فريمون سوبريمي وي نمشي لا طابل شوش سوبريما فوالا ها هو مشى فهمنا. دونك سي دي بوطون لي مهم يكونوا عندي باش في الفورمولير ديالي يكون عندي كاع لي بوطون اللي يحتاج اليوتيليزاتور باش يخدم في الفورمولير. دونك هادي ان فورمولير فيش باني باغ اكزومبل كنجي كنكليكي على طابل كليون ونكري ان فورمولير على طابل كليون. دونك دائما نخدم بلاسيستون بلا لاسيستون اللي بغيت دونك انا على حسب شنو بغيت كنجي لهنايا كنبدل تا كليون كنردو شي سميه تكون ليزيبل. دونك فيش كليون حيت اليوتيليزاتور هادشي اللي غادي يشوف هنا ان سو منو نحيدو ما عندي ما ندير به داكوغ. دونك ها هو عندي لو فورمولير ديالي. دونك هاد الفورمولير كيكون عنده علاقه بلا طابل كليون كنسجلو نعطيه سميه مفهومه اف ار ام كليون كما قلنا اف ار ام كتعني فورمولير ها هو. دونك نمشي لعندو كليك بوطون دو مود كرياسيون باش نبدلو في لا ستركتور حتى هو لا ميم شوز نزيد دي بوطون وندير لي بغيت داكوغ لي بغيت. دونك هنا باغ اكزومبل نديرو ان اكزومبل مثلا اوبيراسيون سو فورمولير. دونك مثلا هذا فتحتو بغيت من بعد نسدو بان بوطون كندير سويفون نختار نخلي ديك لا سميتو تيرميني. دونك هذا ان بوطون دو فيرميتور دو فورمولير فهمنا. نمشي للباني حتى هو نكري فيه ان بوطون دو فيرميتور باش غير نفتح الفورمولير نقدر نسدو بار لا سوب الا بغيت نسدو. دونك اوبيراسيون سور فورمولير سويفون باردون اوبيراسيون فورمولير فيرمي ان فورمولير سمحوا لي سويفون فوالا تيرميني. دونك حتى هو درت له ان بوطون دو سورتي كنسجل ضروري ونجي اكزيكوتي نجي لها مثلا نسد هادو من الافضل باش كتبقى لي لاباج ديالي كلير ما كنعرف راسي ما كندوخش بقوه لي زونغلي كنسد كلشي واحد كنعاود نفتح ازيرو. دونك نمشي لهاد الفورمولير هذا لاحظوا ها هو عندي لي زونغيسترومون ديالي. دونك هنا الا درت هادي كيمشي الفورمولير كيتدفى. دونك حتى الباني ميم شوز كتكي كيتدفى باش من بعد نقدر ندير ان منيو اللي كيجمع هادشي كامل فهمنا. دونك لي بوطون يكونوا كاملين بيان سور انا هادشي كنوريكم كيفاش ديروا من بعد نتوما تخدموا على لي ديزاين وداكشي يكون مقاد بلي كولور ولي بوطون يكونوا محطوطين بلايصهم كلشي في امان الله باش لابليكاسيون ديالكم تكون تقدر تفهمها مزيان وما يتعذبش اليوتيزاتور في الخدمه ديالها. دابا هنا باغ اكزومبل بغينا نديرو ان فورمولير على ان كليون حيت الفورمولير الاولي ديالنا كيجيب لنا كاع لي زونغيسترومون فاش كنفتح الفورمولير اف ار ام كليون كيجبد ليا كاع لي زونغيسترومون اللي عندي كلهم يعني اللي عندي في لاطابل ديالي كاملين. باغ اكزومبل نقدر نكري ان فورمولير على نابورت كوا على اون روكيت على بليزيور روكيت على دي طابل. دونك انا كنختار فين نسجل الفورمولير ديالي داكوغ. دونك هنا باغ اكزومبل جو في كريي واحد ليطا ديال لامبريسيون داكشي اللي غيتامبريما. دونك نخدم بالاسيستون ها هو اسيستون ايتا
نقولوا عليه الا ما كنتوش عارفين تخدموا في هاد في لي زوبسيون كلهم بالمود نورمال، خدم بالاسيستون. الاسيستون كيعاونك. دونك كليكي على اسيستون ايتا، هي الورقه اللي تطبع. هنا تيقول لي بغيتي هاد ليطا شنو دير لك، شنو تافيشي لك. باغ اكزومبل بغيت ايتا كتطبع على ليطا بالكليون، هنا كتختار لي زانفورماسيون اللي غادي يبانوا لك. دونك كتصيفطهم لهنايا، نقدر نصيفطهم كاملين، نقدر نصيفط غير شي وحدين. دونك سويفون هنا تيقول لك كيفاش غادي يكون الغروبمون ديالهم. سويفون دونك باش ندير ان تري باغ اكزومبل، نقدر ندير لهم كلاسيفيكاسيون باغ نيميرو باغ نون باغ ادريس اللي بغيت انا. دونك كيفاش يتستفوا هنا سي لا ديسبوزيسيون لورينتاسيون تابولير بيزاج بورتري اللي بغيت. داكوغ دونك هنايا في هذا سميتو اللي درت باغ اكزومبل كرواسون بالنيميرو، نقدر ندير دي كرواسون بحاجه اخرى. داكوغ هنا طابيلاسيون جوستيفيي فيرتيكال كيعطيكم ليكزومبل كيفاش غادي تبان ليماج ديال الورقه اللي غتطبع لكم اونفان. سويفون هنا عندي دي موديل كنختار منهم كيفاش بغيت الشكل. داكوغ الشكل اللي كيفاش بغيتها، نقدر نتيليشارجي بليزيور اوتر موديل. دونك نختار هذا الموديل. سويفون هنا كنسميها سميه تكون ليزيبل كما كنا كنقولوا تيل كليون و ار روكيت، هنا كنسميهم او كليون زعما ايتا كليون. دونك سواء ندير لابيرسو باش تبان لي، سواء ندير موديفي لا ستركتور باش نبدل الفوسط منها اللي بغيت انايا باغ لا سويت. دونك هذه ليطا كيفاش كتخرج، لاحظوا ليطا كتجيني فيها كاع لي زونجسترومون اللي عندي، حيت درت ليطا على لا طابل. دونك كتخرج لي ورقه ديال الطبع فيها كاع اللي عندي 1000 اونجسترومون غيبانوا كاملين. وبيان سور كندير مود بوطون دروا مود كرياسيون باش كنبدل تكون السميه باينه، لان هذه غتطبع ليها ورقه غتطبع. دونك تكون داكشي ليزيبل، ما تكونش فيها لي كود، يكون داكشي باين مزيان. داكوغ دونك انا باغ اكزومبل في كليون ندير نيميرو باش تكون باينه، لو نيميرو حتى هي. دونك باش الورقه ديالي فاش تجي تطبع في الاخر تكون كلير، ورقه اللي يعني الموديل ديالها يكون مزيان ماشي موديل مخربق ولا. داكوغ دونك نقدر ندير فيها اللي بغيت، نبدل لا كولور ونبدل لا طاي، نبدل اللي بغيت فيها، نزيد فيها دي زيماج على حسب انا شنو بغيت نطبع اونفان في هذاك ليطا ديالي، ليطا دامبريسيون. جونجستر دائما كندير اونجستري. دونك هانتوما لاحظتوا عندي كاع لي زونجسترومون اللي كاينين في لا طابل ديالي. داكوغ دونك سي سامبل موديفيكاسيون من بعد نتوما كديروها باش ديروا اللي بغيتو باردون. دونك هنا باغ اكزومبل ندير واحد ليطا دامبريسيون، بغيت ما يجبدليش كلشي، يجبد لي غير واحد باغ اكزومبل. داكوغ بغيت يجبد لي غير واحد، ما يجبدليش كاع اللي كنطبع غير ورقه ديال واحد باغ اكزومبل. دونك كندير كريي، كنمشي لاسيستون ديالي وكنختار باغ اكزومبل لا روكيت، حيت لا روكيت هي اللي كتجيب لي واحد، لا روكيت ديال الكليون الا عقلتوا لي صوبنا قبيله. دونك تنختار ليطا عليها نفس الطريقه. سويفون الا بغيت ندير شي جوستيفيكاسيون من بعد كنختار ان موديل، نبدل باغ اكزومبل موديل، ندير شي موديل اخر. هذا سويفون نسميها ايتا سور روكيت باش نبقى عاقل عليها. دونك او ار كليون باغ اكزومبل. دونك تيرميني. دونك ليطا ديالي انا نبدل السميه ديالها باش تكون ليزيبل في لابريسيون ديالي، تكون باينه. نسميها باغ اكزومبل في كليون ديال ان سول كليون. داكوغ وهنا هذيك لو نوم اللي قلنا تقدوها باش تكون باينه. هاد ليطا هذه اللي قلنا غتكون مختلفه على الاخرى، ماشي كتبين ليش كاع لي زونجسترومون، ولكن كتخرج لي غير ان سول اونجسترومون. علاش؟ حيت هي بازي على اون روكيت. دونك انا نجي لونسيها، لاحظوا هذه فاش كنلونسيها كتبين لي كلشي اللي هي ايتا كليون ياك، ولكن ايتا سور روكيت فاش لونسيها كتلونسي لا روكيت كيقول سيزير لو نيميرو. درت 2 كيخرج لي نيميرو 2 بوحدو، لاحظتوا. دونك درت نيميرو باغ اكزومبل 3 يخرج لي نيميرو 3. دونك على حسب شنو بغيت نطبع انا. الا بغيت ايتا كطبع لي كلشي كندير ليطا سور لي كليون، بغيت ايتا كطبع لي غير واحد كنكري روكيت هي الاولى وكندير ليطا على لا روكيت. دونك سي سامبل كنبني حاجه على حاجه. دونك شفت الترتيب اللي كنا درنا حنايا، راه درنا طابل روكيت فورمولير ايتا باش مشينا بالترتيب باش من بعد فاش تجي كنكري وحده مبازي على وحده. دونك انا عندي دوج ديال ايتا، وحده كتافيشي لي غير داكشي اللي عندي في الطابل كلها، وحده كتافيشي لي داكشي اللي عندي في اون روكيت. دونك بيسكو لا روكيت كتطلب ليا ان كليون، دونك حتى هنايا كتافيشي لك في ليطا ان سول كليون. دونك هانت بهذه الطريقه هذه باش كتكون عندي لي زيتا ديالي باينين واضحين. كريت كلشي، كريت لي كليون، كريت لي روكيت، كريت لي فورمولير. دونك كتلاحظوا على انها باش عندي كلشي واضح. دونك هنا كيبقى ليا انني باغ اكزومبل هنا نزيد باغ اكزومبل سي با اوبيراسيون سور ايتا، يعني بغيت نامبريمي ديك ليطا كنمشي للفورمولير فيش كليون وكنختار اوبيراسيون سور ايتا امبريمي ايتا، وكنختارش من ايتا غتامبريما. داكوغ سويفون نسميها امبريمي ايتا. هاد الفيديو تقدروا ترجعوا تحبسوا بشويه لحقاش انا كنزرب باش ما نديرش مده طويله. نسميها امبريمي ايتا ايتا باغ كليون حيت مبازي على اون روكيت. فوالا هي هادي كنسجل. دونك نسد هادو باش يبقاو لي واضحين ونجي لونسي الفورمولير ديالي اللي درت فيه بوطون امبريمي ايتا باغ كليون. فاش كيلونسي ليطا كطلب لي لا روكيت ندير نيميرو 2. فوالا دونك هو فتح لي اون سول باج اللي غنطبع فيها هذيك ليطا ديال ان سول كليون اللي هو نيميرو 2. فهمتوها؟
دونك هاد ليطا هادي غتطبع لي غير هاد ليطا بوحدها دونك باغ ديك البوطون اللي انسيريت انايا في الفورمولير ديالي واش مفهومه دونك c'est pratiquement simple, c'est assez simple. C'est pas vraiment très difficile la création des tables, les requêtes, les formulaires, les états. Donc, par la suite, on dire un formulaire, il est un formulaire d'accueil. Mais bien, je formulaire client, le formulaire panier, un formulaire, il fait les boutons, les lancer les autres formulaires. Donc, on s'agit le formulaire d'INS, mais formulaire accueil, d'accord, ok. نحيد هذا التخربيق كامل ما ندير به لحقاش غبيت الفورمولير يكون فيه غير لي بوطون داكوغ دونك ان فورمولير خاوي فيه بيانفوني ولا شي حاجه بحال هكا لا غنبقى لونسي انطلاقا منه لي زوطر فورمولير دونك عندي الفورمولير اكوي باردون فورمولير اكوي هذا بوطون ضربه مود كرياسيون نسد الاخر باش ما يبقاش مبرزني هنايا دونك هاد الفورمولير اكوي عندي خاوي كنفتح من هنايا ونجي ندير واحد تيتر داكوغ ندير ان تيتر الفورمولير ديالي باغ اكزومبل بونجور دون مون ابليكاسيون مثلا باردون اتيكيت ماشي زون دو تكست اتيكيت ندير فيها باغ اكزومبل ندير غير شي حاجه اكوي ولا باج داكوي باش تكون ليزيبل فاش يشوفها لوتيليزاتور تبان ليه اون فاس معاه دونك هاد باج داكوي نبدل هنا لا طاي باش تكون كبيره باينه مزيان حتى شي باغ اكزومبل هذا ليكزومبل هذا باش تكون باينه حيت غادي تكون اون سول باج ندير ان بوطون الاول اللي كيفتح لي ان فورمولير دونك اوبيراسيون سور فورمولير ندير اوفرير ان فورمولير سويفون فتح الاول باغ اكزومبل اف ار ام كليون حيت لا كيو انا اللي فيه بغيت ان بوطون يفتح لي ديال الكليون داكوغ دونك نسميه سميه باينه مثلا تو لي كليون باغ اكزومبل Donc, suivant, terminé. On dit un autre bouton, les paniers. Donc, opération sur formulaire, ouvrir un formulaire, suivant, FRM panier. Je vais le formulaire de panier. D'accord? Suivant. Donc, voilà. Panier. Suivant. Terminé. هذا نخلي تا هو كليون باش ما نختلفوش على الاخرين دونك بوطون كليون بوطون panier. Ou donc je peux par exemple ajouter un bouton de commande نديرو par exemple ولا نديرو application quitter une application غيضيف فيك access حيت لها كنا كنديرو fermer un formulaire دابا هنا غنديرو quitter access حيت في لاكوي غيضيف فيك كلشي حيت كتكون عندك une application فاش كتكون خدام في فورمولير كتبقى ديبلاصا من واحد لواحد في غير واحد ولكن ما كتضركش لابليكاسيون ولكن في هذا ديال لاكوي غنديرو ان اوتر بوطون هو كيتي لابليكاسيون باش كيدفل كلشي الا بغيتي تخرج كيدفل كلشي دونك اونغوجيستري كنمشي بار لا سويت لهنا ديك البوطون الكبير ديال اوفيس هذا كنمشي لهذا وكندوز الاوبسيون اكسس هذه كنكليكي عليها كتعطيني لي زوبسيون ديال الاكسس دونك هادو سي زوبسيون باش كنباراميتري الابليكاسيون كنمشي لباز دو دوني اكتيف شفتوها كنعطي ان تيتر لابليكاسيون التيتر اللي غادي يبان ليا الفوق فاش كتفتح شي باس مثلا في الانترنت كيبان لك الفوق السميه ديالها دونك انا سميه جيستيون كليون باني هي السميه اللي غتبان الفوق ديال لابليكاسيون ديالي نقدر ندير لها اون ايكون الا بغيت وهنا كنبقى نحيد هاد لي باغ باش ما يبانش شي حاجه د لاكسس تبان له غير ابليكاسيون كنبقى نحيد لي باغ هاد سميتو لاحظوا تبعوا معايا هادو اللي حيدتهم اللي غتحيدوا نتوما اكتيفي لو مود باج تا هو كيتحيد هاد اوتوريزي فيريفي لي شون دونك نحيدهم حتى هما افيشي لو فولي د نافيغاسيون بلا ما يبان دونك نحيد هاد لي منيو باش تبقى تبان لي غير لاباج ديال لابليكاسيون ديالي دونك هنا كنقدر ندوكيمونط اكثر نقدر نزيد نتعمق في شويه نقلب في سور انترنت ونعرف شنو نقدر نحيد شنو نقدر ما نحيدش باسكو هادو سي دي زوتي اللي غيتحكموا لك في لابليكاسيون ديالك اون فان دو كونت داكوغ هنا السميه ديال لوتيليزاتور ديال اللي كيعطي لك اوفيس هنا كنبدل لا كولور ديال لا بوليس الا بغيت ديال لابليكاسيون ديالي الكونسيبتور دوبجي نزيد شي حاجه دي شون بيرسوناليز دونك هادو نتوما كنبغيكم تتعمقوا فيهم انا غير كندوز عليهم لكن بغيت غير نتوما تعمقوا فيهم بار لا سويت من بعد كنجي لهنايا كنهبط لهاد افيشي لو فورمولير هي اللي مهمه كنختار شنو هو البروميي فورمولير اللي غيبان فاش نفتح لابليكاسيون ديالي دونك هو اف ار ام اكوي بغيت انا فاش نفتح لاكسيس في لابليكاسيون ديالي يبان لي غير فورمولير اكوي دونك كندير كيقول لك خصك تسد كندير اوكي كنسجل كلشي وكنطفي لابليكاسيون ديالي
وكنمشي للبلاصه فين اونجستريتها. دابا هي هذه لابليكاسيون، كنمشي للدوسي ديالي باز دوني، فاش غنفتحها لاحظتوا ما تحليش داكشي ديال اكسس، مي تحلات ليا اون ابليكاسيون. سمحوا لي هذا حيت خصني نخلص لوفيس. دونك فوالا اي لي بوطون كنكليكي هنايا ها الكليون كيتي بانيي، كيجي بانيي سويفون ديرنيي بروميير سويفون بريسيدون سوفغاردي نوفو لي بغيت. كنكليكي على هاد كيتي كيخرج لي غير، ما كيخرجش من لابليكاسيون. دونك كنبقى هنايا كنخرج غير من الفورميلار وانا مازال في لابليكاسيون ديالي داكوغ. ولكن الا مشيت كليكيت على كيتي هوب كيضفالي لابليكاسيون بحال اون ابليكاسيون خدام فيها. دونك نتمنى نكون هانتوما شفتوا من لي نونسي انطلقنا وهذاك ولا هذا لي دو بحال. نتمنى تكون مفهومه. كرياسيون دو تابل، كرياسيون ديال لي روكيت، كرياسيون ديال لي فورمولير، كرياسيون ديال لي زيتا. كنتمنى ان تكون اكزومبل فهمتوه، اكزومبل كلير، وكنتمنى لكم التوفيق. وبيان سور اللي بغى يتعمق اكثر من الاسئله ديالكم نقدروا نزيدوا اكثر ان شاء الله. وشكرا لكم، ميرسي.